يوم اجي القهوه قبل محروس، مع ان القهوه بتفتح الساعه 9 الصبح، وقلت لها محروس احنا ورانا ايه عشان نتاخر على القهوه؟ مش فاهم هو ما بيجيش ليه بدري. انا بقيت ازهق من الواد ده، مش هاجي بعد كده القهوه طول ما هو اعرفه. بطل تقول اي كلام يا حسن عشان تعرف مواعيد. ايه اللي اخرك يا محروس؟ مش انا اللي اتاخر ابو علي، انت عارف مواعيدي. لا هو فاتحه 9، انا 9 كنت في القهوه وما شفتكش. انا من 9 الا ربع هنا. امال كنت فين يا محروس؟ كنت باخد دش في المبوله. مش باين على شكلي اني باخد دش في المبوله؟ ده باين عليا اني قاعد في المبوله لسه. ما وراناش حاجه عشان نتاخر يا محروس. نتاخر ايه؟ انت ليه ملتزم بالقهوه قوي؟ ايوه احنا عندنا غيرها. ما الناس كلها بتتكلم علينا في الحاره، احنا صيع ما لناش غير قهوه من الصبح لبالليل. معلش مفيش مشكله، تلعب شطرنج بقى ولا؟ نلعب يا سيدي شطرنج. خلي بالك بقى الشطرنج دي غير الطاوله. ايوه انا عارف. ايوه دي لعبه الفن، لعبه الهندسه، عايزه واحد ذكي فنان. ماشي. عبقري. ماشي. مش عايزه اي حد. خلاص يلا. خلي بالك. لأن كل حركة محسوبة، عايز واحد فنان. ماشي ماشي. عايزة ذكاء، عايزة مخ، عايز ألعب عشان دي لعبة الهندسة. ماشي. مش عايزة واحد واخد بالك؟ اه لأن أنت لو لعبت أي لعبة لازم تبقى فيها ذكاء، فيها مخ، فيها عبقرية. بتفهم ولا زيي؟ أنت بعد كل ده ولا زيي؟ لا زيك، ما تخيرش عنك. يا لعيب يا سيدي انجز بقى، بس ناولني الزهر ويلا. ناولني الزهر، انا حظي ماشي في الشطرنج. يلا ناولك الزهر. يا جاهل يا امي. ايه يا شطرنج بتتلعب بالزهر يا جاهل يا امي؟ امال بتتلعب بيه؟ ايه وزير ده لست عكسي. وزير ايه لست عكسي؟ طب اشيلها معاك ولا يا حبيبي؟ وزير بعيد عن البوكيت اصلا. مشبره بس. مشبره ايه يا حبيبي؟ بس انت هتبوظ الدنيا. مش بتاعنا ده. بتاعنا يا اخي. بطل بقى، الفراغ هيموتك يا ابو علي. نعمل ايه واحنا كنا لاقيين حاجه نعملها وعملناها؟ خلاص انا لقيت، وكنت جاي اقول لك الخبر ده النهارده. لقيت شغل؟ اه. شغل ايه؟ يا ربنا رزقني كده في الشرقيه. الشرقيه؟ اه. فين في الشرقيه؟ ارض زراعيه. ارض زراعيه؟ شغل ايه بقى، في التجريف ولا تشتغل ايه بقى انت؟ عارف همسك ارض زراعيه. محاسب؟ لا. تعاسب بقى وتشوف الدنيا. لا لا لا. امال ايه؟ خيال مات. في نص الارض كده، والله اختاروني من وسط 1000. عملوا لنا اختبارات، انت فاكرها كوسه؟ لا اختبارات، عارف الاختبارات ازاي؟ يوقفونا كده ويجيبوا علينا غربان وعصافير، يشوفوها ترجع ولا لا، تيجي عندي انا ما ترجعش وتموت.